خير البلاد بالك تزافي، وزين الجيجل يهب الغاشي، هديك وهذا شرح صاري، زعفنيش caméra cachée، ويا بالك تزحف عليا، الي الي الي، وزين حب يطفرها فيا، الي الي الي، حب نروحو بشوية، الي الي الي، هذه كاميرا مخفية. ما تزعفوش علينا، هذه غير كاميرا مخفية. L'artiste تاعنا مرحبا بك كمال. صح يا خويا نوح، الله يحفظك، ça va لاباس؟ والله غير الحمد لله كامل، امورك ماشية؟ والله غير لاباس، الله يهنيك. Donc انت artiste، تنجم تحكي لنا ثقافة تاع بوفاريك؟ Donc انت ça fait bien longtemps ما كاش تدعي، ما كاش، علاش هذو الامور راهم ناقصين؟ ما كاش تدعي. Coupez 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 خو، coupez خونا، رانا tournage، من الاحسن الانسان يجوز من لهيه. بارك الله فيك. قلنا نقائص كاينين، واش تنجم تقولنا باش الناس تسمع ولا ال message تاعك يلحق ولا؟ إيه، مالين مالين. اسمح لي برك دقيقة برك، انتم هذه ديروها على المباشر، برك نسقسيك السؤال. ماشي على المباشر، هذه نديروها اليوم. ها؟ تجوز في 2021، خلينا نهضروا مع السيد. اخي برك ملاحظة على النواظر. ما يهضرش معاك هذا يا خويا، خليه. لا لا لا، ملاحظة برك قدمتها لك برك، النواظر برك essaye نحي باش معليش. باش تبان ال figure تاعك. معليش خلاص، اسمح لنا، c'est bon خو، خليه هو. نحي النواظر الله يحفظك. يا ودي روح. تاع النواظر برك قلقتني والله. تنحي له النواظر. نحي النواظر، ما تقدرش juste télévision بالنواظر، دوك راح طلع لي الاخر. نحي النواظر ايا، اوه واحد ينصح فيكم وانتم هكا. نحي النواظر باش juste télévision بلا نواظر تجي شباب من الاخر. ربي يهديك على بالك، والله ربي يهديك. كمان نهضر معاك، نحي النواظر. ابيك بركة يا خويا. نحي النواظر على وجهي برك. تعبيتي كاع. على وجهي نحي النواظر برك، اسمح لي نواظر برك. الله يهديه ان شاء الله، روح يا بلا ولا نمشي. تخلينا نكملوا ولا لا؟ لا ما نخليكمش، واش راح دير؟ واش كاين؟ إيه روح روح روح. وش اروح اروح، وش بيه؟ ايه روح روح. يا ودي روح روح يا خويا روح. انا خونا الله يرضى عليك. ها؟ يا ودي روح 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 روح، كمل هاي كمل. خلاص خويا خلينا منه. يا روح اروح، كاسكيطه صفراء، ايه taxi compteur. Taxi compteur نتايا ما كان والو. ها؟ طبع حقار. ولا كنهرب اروح. علاش طبعتني دوكا؟ ماشي بالعاني باش طبعوا، هو طبعتك انت غلط. لا انت مريض. ماشي مريض. ولا عوار. باري. مريض باري كيما قال الشيخ. يعطيك الصحة. خلينا منه الله يهديه. تقدر تروح معليش. يا ورايح قطعت مع عباد واحد اخرين حتى تنخلع. خويا الله يرضى عليك. الله يرضى عليك. انا خدامين راك تشوف في ديالنا تبهديل. خلينا نهضروا مع السيد. خلينا منه. اروح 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 اروح. اروح. نعرفوا مريض مريض اروح. ماكش راك والله غير مريض، حلفتك والله. ولا غير دوك ندير. الله يرضى عليك، الله يرضى عليك. انا قلت لك الله يرضى عليك، ما كاينش كيما هذه. لعب ارض لا واقيلا. خليه ياك، خليه الله يفتح عليك، الله يفتح عليك خويا. خلينا نخدموه يا خويا، ذا وش بيه؟ ما normal خالد. يا روح. اسمح لي خلاص خويا يا روح، خلينا نخدموا الله يرضى عليك. يا بريسلي كارت مهاني هذا يا كمال، خلينا نخدموا معاك يا خويا، خلينا منه. لا قلت لك روح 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 روح. علاش خايف؟ في حومتك يا ودي، خلينا منه خلينا منه. يا روح راك راجل، روح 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 روح. لا هبط يدك هبط يدك، روح يا ودي روح يا خويا. كاميرا مخفية. كاميرا مخفية. كمال جينا نديروها لك، ليك خرج لنا السيد يا عيك. Congélateur. نديروا هذا الكاميرا مخفية، خرج لنا السيد. راك شايف الكاميرا مخفية. هنا جينا نديروا كاميرا مخفية لهذا ما حبش يتزعزع، طبعتك انت باش جبتك ليا نخبطك ما حبش يتزعزع هو، قلت سنا زعزعوك انت. صحة رمضان الشعب الجزائري وجميع الامة المسلمة ان شاء الله. ان شاء الله ربي يحفظ البلاد هذه ان شاء الله، وان شاء الله كل عام والجزائر فرحانة ان شاء الله، وما تزعفوش علينا. ما تزعفوش علينا.